الو، اهلين ام شوكت، كيفك؟ شو اخبارك؟ لا حنطلع اليوم ان شاء الله، ايه حنطلع. بالله عليكي في walk side، ايه sidewalk يعني، في تنزيلات حلوة. البلوزة اللي شفناها هديك اليوم نازلة ولا لا؟ ياي حمستيني. لا خلص خلص ان شاء الله طالعين. ايه بدها تجيني. لحظة لحظة بيضوي هذا، لحظة، لا كيف ايش؟ الو، اهلين اهلين حبيبتي، كيفك؟ لا حنطلع اليوم اكيد. يو شو هالحكي؟ بدها تجيني ام جميل، هيك حكت لي، بتعرفيها بتحب تحكي كثير. بدها تجيني، لازم يعني لازم تمر علي. ايه خلص، لا بنطلع على ال park ولا يهمك. خلص ليك انت ضبطي بحالك وبس خلص بمر عليك. طب لحظة، الو، طب ايه خلص اسمع برجع بحكيكم. يو في حدا بدق على الباب، خلص. طب يلا يلا يلا، okay ماشي. ما ايه حبيبي يلا bye. ام سلطان، bye. يا لطيف يا لطيف يا ام سلطان. يي ام جميل، ام جميل، ساعة، ام جميل، وينك يا ام سلطان؟ ساعة لتفتح الباب حبيبتي، أكيد كنتي عم تحكي مع جوزك على التليفون. أبو سلطان حبيب القلب، خدي من إيدي، خدي. هاتي حبيبتي هاتي. بناتك هون؟ إيه؟ ملك، يا ملك، وفاء، سلطان هون؟ لا لا يا سلطان، بدي أطمن عليهم. كم مرة بدي أقول لك، كم مرة بدي أقول لك القعدة من هون حبيبتي. تفضلي تفضلي، أهلا وسهلا أهلا وسهلا والله. أهلا وسهلا، شو أخبارك؟ تعالي فيكي حبيبتي، أهلا. إيش عاملة؟ هي جبت لك الكوسيات. ها ضايل أكم من حبة، ما حفرتهم وحشيتهم لسه. لا لا هاتي هاتي أساعدك. لا لا سيبي سيبي عنك ولا يهمك، هلا أنا بحفر لك وبحشي لك إياهم على جميل. أيوه لك شو هال nail polish هذا؟ شو اسمه؟ إيه nail polish ما أخذناهاش في ال community هاي. إيه يعني مناكير يعني، والله حلو. هذا امبارح كنت بتمشى في المول، قام عاملين sale على المناكير، قال اعملي 5 nails والختانين ببلاش. فقلت اعملهم كونه بتعرفي ابو جميل مش هون، بروح من هون انا بعزق بالمصاري من هون. إيه يلا مش مشكلة. إيه قولي لي بلشي، بلشي زيعي، شو في اخبار جديدة؟ والله زي ما انت شايفة، ابو جميل رجع سافر وفضل بيت علي وعلى الأولاد. يا حبيبة قلبي، إن شاء الله زي ما ودعتي تلاقي، وإن شاء الله بيرجع لك بسرعة وسلامة. يا شيخة ياخد راحته ويطول زي ما بده. شو هالحكي يا أم جميل؟ ما هو في كل زيارة بيقعد على قلوبنا، والله، وما بيعجبه العجب، وبده بظرف يومين يغير البيت والأولاد حبيبتي. إيه؟ سيبك منه. إيه؟ سيبك. خلينا في المهم. سمعتي آخر خبر؟ صرصور انتحر؟ لا، سرقوك النور. ما أصدقك. إيه. المهم زيعي تفضلي، إيش فيه؟ مش أم محمد طلعت متخانقة مع جوزها أبو محمد؟ لا. والله. لا. لا. وشو بتقول لك عن حالها؟ ما بتخانق أنا وجوزي، وعاملين حالهم روميو وجولييت يا بعدي. يا حبيبتي، اللهم لا اللهم لا شماتة، شماتة، اللهم لا شماتة. والله يعني. يلا. هذا سمعت لك إنه أبو محمد كان ماشي وين؟ في ال Walmart، ومرت وحدة هيك حلوة يعني، فمرته حكت له أكلتها في عينك يا زلمة، وهو يعني عند وقالها لا ما طلعت عليها، وكعادته الزلمة خبص في الكلام وحكى كلام هو مش قده. لا وشو كمان سمعت لك؟ إلى أسبوع نايم على كنبات الصالون. اللهم لا شماتة حبيبتي. لا وسمعتي عن بنت الأشقواني؟ لا شو مالها هاي كمان؟ أبوها لقطها طالعة مع شاب يا بعدي. إيه وطي صوتك، البنت في البيت، وطي صوتك. بحكي لك طالعة مع شاب. إيه وإيش صار يعني؟ هذا أبوها لقطها طالعة مع شاب. ها. ولحق الشاب ولا جيمس بوند. ولا إيش؟ جيمس بوند. المهم فلحقه ومسكه وكان بده ينزل فيه ضرب. إيه. بس يا حزرك الولد طلع ابن مين؟ ابن مين؟ محمد، ابن ابو محمد يا بعدي، الولد طالع بصباص لابوه. اه والله يا حبيبتي، والله الله يعينهم، عن جد الله يعينهم. اه والله يعني ابوهم فوق راسهم مش قادر عليهم، عن جد الله يعينهم. اه والله ابوهم فوق راسهم 24 ساعة ويا دوب قادر عليهم. وانت كمان يا ام سلطان الله يعينك، عندك اولاد في سن ال teens يعني، وانت هون لحالك في الغربة وعندك بنات وشباب، الله يعينك والله. على الجنة حتف. اه والله. والله انا من وراك على جهنم في اكسبريس ان شاء الله. بعدين بعدين خلص سكري على سيرة الناس، بتعرفيني انا ما بحب احكي على حدا. لا اكيد، ولا انا ولا انا بتحكي مع حدا. هات اطلع الارجيله. بدك ضبي ضبي ضبي، خلص ما احنا هلا طالعين على البارك. كسريها للارجيله، كسريها. خلص خلص ضبيها، ما احنا هلا طالعين على البارك، بتأرجلي على كيفك يعني، شو متسربعه؟ بس اليوم بدك تركزي لي في لعبه الترنيب، مش تحكي لي كعادتك بدي احكي مع ابو سلطان وابو علتان وبدي انظف البيت وما بعرف شو. يعني بدك تاخذيني، يمكن اتاخر شوي، يعني بتعرفي البنات كلهم مشغولين بالدراسة، ووفاء حبيبتي بتشتغل وبتدرس يعني الله يعينها، وسلطان يعني بضل يلعب مع اصحابه والله. وبيني وبينك يعني كمان يعني ابو سلطان عايش لحاله، لازم اسال عنه من فترة لفترة. كل مرة هالحكي يا ام سلطان، بعدين يعني احكي له مشغولة ولا اشي، ما انت كمان بدك تعيشي حياتك يعني. وهلا جوزك بيكون في الغربة مكيف ومن قهوة لقهوة، بس يعني ما تكون عينه زاغت على شي وحدة هيك ولا هيك. لا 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 حبيبتي، مش ابو سلطان حبيبتي، مش ابو سلطان، يمكن ابو جميل. مش ابو سلطان. كلهم حبيبتي نفس الشيء. ايه ابو جميل. ايه. خلص ليكي، خليني انا بكمل هدول لقعدة بكره، وانت سبقيني هلا على بيتك، بمر باخدك بنطلع على ال park زي ما بدك، زي ما اتفقنا. كيش تضيفينا؟ ايه ايه يلا حبيبتي سبقيني، انت سبقيني. ايه ام سلطان. ام جميل. ولا شيء، خلص انا سابقتك على ال park. ام جميل، في حكي بتمك، ما خلصت اذاعة الاخبار تاعيتك؟ هو يعني خلص انسي انسي. ام جميل. هو يعني بتعرفيني انا بعرف اخبار العالم وهيك. ام جميل الاخبار العاجلة. بالضبط يعني. فيعني سمعت لك انه بنتك الكبيرة وفاء، وهي بتشتغل في محل Tim Hortons يعني. بمروا شباب يمكن بيعاكسوا يمكن، بغازلوا يمكن، وسمعت لك انه بنتك بتضحك لهم بقى. خزقتيها خزقتيها للكوسايه. ايه مش مشكلة، مش مشكلة. مش مشكلة. ايه وسمعت لك انه بنتك بتضحك لهم back. والله ملاك يعني. كمان وفاء. ملاك؟ ليش مالها ملاك؟ ما مالها شيء، ملاك كويسة حبيبتي، ما مالها شيء. خلص بتعرفي شو، أنا بكمل هدول وأنت سبقيني هلا، بعدين بنحكي. يلا. مالها ملاك؟ ما قلتي لي. ما فيها شيء حبيبتي، ملاك كويسة. يلا سبقيني. لا يا بنت الناس، أنا مثل أختك بساعدك. لا حبيبتي يلا، الله معك الله معك، خلص نتلاقى إن شاء الله الليلة في ال park. يلا يلا يلا، الله معك. ما ضيفتيني إشي. يي علينا. ما قلتي ليش مالها ملاك؟ أعوذ بالله أعوذ نسيت الكلينكس. لسه بتصرخ، تيجي على طول تحكي على الناس، ما بدي اروح على جهنم، ما بدي اروح على جهنم، والله اول وحده تروح على جهنم هي هاي المخلوقه، والله. بكره بتقولوا ام سلطان قالت. هي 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 هي، على طول هيك مشغلين الاغاني 24 ساعة، رح تنطرشي اخريتك. Hey ماما، what's up؟ بلا what's up بلا 7 Up بلا مياعة. ولا what's up what's up شاطرة. شو في يا ماما، شو عاملة أنا؟ تعالي وقفي هون، بقول لك تعالي وقفي، مش تبعدي ست مالك، تعالي وقفي هون هون هون. هاي وقفنا. ست ملاك؟ غسلتي اواعيك امبارح زي ما قلت لك؟ لا ما هو انت عارفة انه عندنا امتحانات بهاليومين. عندك امتحانات، ما هو لو غسلتي اواعيكي كان ما وقعتي بايدي يا مجرمة. شو مجرمة ما مجرمة، شو عاملة أنا؟ شوفي شو لقيت بجيبة بنطلونك. Oh shoot. اي والله انا اللي اشوتك يا قليلة الحياة. شو يا ماما بس؟ بتزهدي بالغلط كمان. شوفي شو لقيت، ورقة مكتوب عليها رقم تليفون، والله رقم التليفون حلو، ايه مكتوب عليها رقم تليفون و call me و XOXO. ايش يعني XO هاي؟ وحسك عينك تكذبي عليها. بلشنا نقوقو، يعني عم نكذب. اللي بعده ست ملاك؟ لا يا ماما بس ما هو بلشنا نهوهو. يا الله يا ماما، ما انا جايلك بالحكي، بس خليني اجمع افكاري. افكار مين يا ام افكار؟ هو انا قلت لك اكتبي لي شعر؟ XO شو يعني؟ وبكلمه واحدة جاوبيني. يعني بوسه. ايش هو هذا؟ لا لا مش بوسة بس، وعبطة كمان. وعبطة كمان؟ ليش ماما عم تسألي؟ ليكون بابا متطور شوي بعت لك message فيها XOXO. لا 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 لا، هاي اختك اللي سيبينا انت بس شوي يا وفاء. لا شو اسيبكم؟ تري شغلي فيها XOXO، انا حضل هون. ايه وفاء بقول لك سيبينا شوي. شو يا ماما؟ ملك، قديش حجم المشكلة وتعمليش حالك مش فاهمة؟ لقسما بالله العظيم اخبطك كف فرلك اسنانك فيه. ولا شيء، هذا بس واحد بالصف هيك معجب فيا وبقول لي hi بالهول، وهو قاعد قدامي بالصف، فكل شوي بيطلع لورا بيبتسم لي وانا ببتسم له. اها. واحنا بحصة واحدة مع بعض بس. فهيك فبعد فترة صار يكتب لي رسايل وصرت اكتب له ونكتب لبعض. تكتب شو بالله؟ اشياء عادية، كيفك، شو بتحبي، شو هواياتك، شو لونك المفضل. هو لونه المفضل ازرق زيي، وبحب يقرا زيي برضه، وبتعرفي شو كمان ماما؟ بيموت على فيلم Twilight زيي. ايه ايه ايه، وشو حكاية رقم التليفون هاي؟ لا تكوني حكيتي على التليفون ولي. والله الشغلة فيها كمان رقم تليفون يا ست ملاك. لا لا ولا مرة حكيته على التليفون، احنا بنحكي على مثلا Messenger، بس التليفون لسه معطيني اياه امبارح والله. يعني كنتي ناوية تحكيه؟ أعوذ بالله. كذابة بنص عينك وبتزايدي بالغلط كمان. إيه وشو فيها يعني؟ شو كنا بدنا نحكي؟ اثنين معجبين ببعض وبس، انتوا ماما بصراحة كثير بتعقدوها. بتزايدي بالغلط كمان، بدك احكي لابوكي يعني. لا يا ماما دخلي كله للبابا. اتركيها ماما، أنا بحكي معها شوي. تعالي ملك، تعالي حبيبتي، يعني قولي لي يعني. ابعد هيك شوي. ملك حبيبتي انت، يعني how long has this been going for? Well, my friend Stephanie introduced me to him 3 weeks ago. We started off by exchanging notes and now we're talking on MSN. بس his phone number he just gave it to me yesterday. والله. والله. Man, أنا it took me 6 months before I agreed to move from emails to MSN with Ahmed. Well, this is Canada حبيبتي. Canada sure على عيني وراسي. But girl, you're يا دوب 15 years old. So what? Can a 15-year-old love يعني? أوف، ولحقتوا to love for God's sake? Well, we really like each other. يعني I understand يا ملك, it's normal to like someone for his looks or whatever. بس مش هيك. يعني أنا وأحمد we were together for 2 years and we wanted to get married. أنت أصلاً شو بدك out of this? Well, I don't know, Wafa. I don't know. All I know is when I see him, I get butterflies in my stomach and I feel so happy. يا ملك يا حبيبتي، يعني I understand، بس our manners, our تربية don't allow us to do so. يعني these things might lead us to أشياء كتير غلط. بس I won't do anything wrong. والله, I promise. يا شيخة, look at yourself. يعني you reached the XOXO point in 3 weeks. Man, أنا وأحمد we were together for 2 years. 2 years. And he didn't send me a single XOY. ولا واحدة حتى. أصلاً I would have خزقت عينيه if he did. ايه خلص بلا بلا فلسفة، انتوا احكوا عربي. يا ملك يا حبيبتي ما بصير هيك. وليش لا يعني؟ ما عم بعمل شي غلط يعني. أظن إني بحبه. ملاك والله العظيم لو أبوك سمعك ليطخك. ما هو هذا اللي مجنني بابا، ما بيعرف بالحب شي. هاي وفاء حبت أحمد سنتين وما جوزها لإله، ليش؟ ملك هذا الموضوع ما له علاقة فيكي، والظروف وقتها ما كانت تسمح. لا ما تكوني diplomatic، شفتك كذا مرة بتعيطي بغرفتك، كله بسبب بابا. طب هو تجوز ماما من غير ما يحبها، هو حر، مش لازم كلنا نفكر ونعمل زي ما بده. ملاك أبوك عمل اللي شافه مناسب مصلحة وفاء، الولد كان ممكن يكون مناسب بس وقتها ما كان جاهز. ويكون مش جاهز وقتها، so what؟ بيصير جاهز. لو كان أب تاني كان عمل ببسط بنته وخطبها لحبيبها، بس بابا مشكلته إنه ما بيعرف شو يعني الواحد يحب. بحياتي ما حسيت إنه حنون علي، ولا مرة سألني كيف بحس، دايماً كيف دراستك، بدك فلوس، محتاجة إشي، that's it. والإشياء الثانية من وين بدك إياه يجيب فضاوة الإشياء الثانية؟ مش شايفاك كيف دايماً مشغول بالدراسة ودروس الخصوصي؟ إيه he will find time لو بده، بس بابا بعرفه أنا، هالإشياء والعواطف عنده شي جانبي، إلا الصراخ والتعصيب والمسخ فينا، هاي بحسها هوايته، أما الإشياء الثانية فبحسش فيها، مش قادر يفهم إنه جيلنا غير عن جيلكم، وإحنا محتاجين حد يحس فينا، بس بابا بحسش بحسش بحسش. ملاك عمرك ما تحكي عن أبوكي بالغلط، فاهمة ولا لا؟ هالدنيا كلها فش زي أبوكي، راجل. راجل حيقتل حاله عشان يعيشنا عيشة كريمة. بتفكري أبوكي بحسش؟ أبوكي لما تزوجني أنا يا ملك كانت أحلامه كبيرة، كانت آماله بتفوق أحلامه، كان الكل من حوله بيحاول يحبطه وهو ولا سائل، مؤمن إنه هالدنيا بخير وحيقدر يحقق اللي في باله. بس للأسف بلشت هالدنيا في خبط، كل ما يصحى من خبطة تجي اللي وراها. أبوك كان بير حنان ماله قرار، بس الدنيا سكرت هالبير وردمته، ما ضلش إلا النكد والهم. ما بيعود يفتح هالبير أبداً يا ملك إلا راحة البال اللي هاليومين عنا نقص منها في الدم. مش فاهمة يعني، بنقعد نهري نهري نهري، ناسين إنه في آخرة، الدنيا كلها فانية، والله فانية. ماما أنا آسفة والله ما كان قصدي، بس مش عارفة شو صاير لي، حاسة إني هبلة وفاشلة وبشعة. كل وحدة بهالصف عندها حدا يهتم فيها ويحبها إلا أنا. يا حبيبتي يا ملك، أنت بعدك صغيرة، كل شي بيجي بوقته. ومين قال لك إنه بعدي صغيرة؟ كل وحدة بتيجي مزبطة حالها ومزوقة حالها كأنها رايحة على عرس مش على مدرسة، عشان تطلع حلوة قدام حبيبها. وأنا لو حطيت نتوفة حمى شو كنت وقتها بتعملي؟ بطخك يعني، شو بدي أعمل ست ملك؟ هذا سؤال؟ يا حبيبي كيف لو قلت لك full makeup يعني؟ في الحقيقة ساعتها ست ملك I think إنه رح أقطعك وأعبيكي في أكياس وحرمي كل كيس في قارة. يا سلام. المهم قسما بالله ملك لو لقط عليكي إشي تاني عن هذا المفحوص، هو إيش كان اسمه صحيح؟ توني. خرشوري؟ خرشوري شو يا ماما؟ إيطالي. Perfetto يا ماما، perfetto. إيه. المهم لو لقطت عليكي إشي تاني عن هذا المفروس اللي أكيد أهبل زيك، لكون معلقاكي على أول عمود كهرباء في الشارع. إيش رأيك؟ طيب يعني هو حتى يعني ممكن يعني ولا حتى مثلا خلف ضفدع أنا، بس الصبر يا رب. حرام ماما، ضفدع بتحب. هاي طلعت هبلة زي أختها. ماما. إيه بمزح معك، يعني أنت دكتورتنا ولو. دكتورة مين يا ماما؟ شو نسيتي؟ بعد 4 سنين طب وبنيجي هون قال لا شو؟ ما بنعترف بشهادتكم، الله يسامحهم بس. وفاء، بتعرفيش تحمدي ربك، انت على طول هيك متنمردة على النعمة اللي انت فيها. ما هيك ما شاء الله عليك بتشتغلي وبتدرسي شغلة يعني شكلها منيحة، environmental science يعني. بعدين بتعرفي ايش؟ سيبيكي من كل هالدراسة والتعب، بكرة ان شاء الله بيجيكي نصيبك وبتتجوزي وبترتاحي وبنرتاح. يعني دائما لازم نلف وندور ونرجع لنفس السيرة، ست الجواز؟ ايه خلاص يعني بحكي بس. عموما ماما أنا تأخرت على الشغل. إيه وفاء حبيبتي، تعالي حبيبتي، تعالي اقعدي، تعالي اقعدي جنبي، زمان ما حكينا ودردشنا يعني، تعالي. ايش في ماما؟ زمان ما عملتي لي update. إيه okay. إيه حبيبتي وفاء، هلا بالمكان اللي انت بتشتغلي فيه، هو ايش كان اسمه صحيح؟ ب Tim Hortons. إيه بيجوا شباب؟ إيه لا، انه يعني احنا ال branch تبعنا للنسوان وفي branch تانيين للرجال يعني. إيه إيه بتتفلسفي؟ ها بتتفلسفي؟ طبعا يا ماما عم بتفلسف، يعني هذا كمان سؤال. طبعا بيجي شباب ورجال وكبار وصغار وكله يعني. ايه طب تعالي اقعدي حبيبتي، تعالي تعالي، ما كملنا ال update. Okay. إيه طيب هلا لما بيجوا هدول الشباب ايش بيحكوا؟ إيه يعني هو عادة انجليزي. ما اتقل دمك ساير انتي. ماما ليش بدك توصلي؟ يعني شو بدك تسألي؟ جيالك في الكلام يعني. يعني لما بيجوا هدول الشباب ما بيحاول حدا فيهم هيك يعني يستظرف حاله، يضحك، يغمز مثلا؟ لا فهمت عليكي وال update. قلتي لي ست ام جميل كانت عندك اليوم؟ بتحفروا كوسه. وخزقتيها كمان. لان انا اصلا ماما بعرفش كيف انت صحبه مع هاي المخلوقه. ايه يعني المخلوقه قلبها علينا. دائما قعدت لك 24 ساعه لك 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 على الناس، الله يعينها على حالها. ايه خلص يعني المخلوقه قلبها علينا، ايش اعمل لك هلا؟ ليش شامي ريحتها بهذا القصه؟ اكيد هي اللي لعبت بعقلك اليوم. خلص وفاء، ما كانت سيره وفتحناها. خلص ماما انا عن جد هلا تاخرت، بتوصي شيء؟ إيه يا ريت تجيبي لي كم تنبتايه ودونتايه وانت راجعه، والله ريقي ناشف. ما صعبتي علي. وشي تاني؟ إيه بدي شغله هيك اشربها ابل ريقي فيها. بدي double medium medium. ايه ولا اقول لك بلاش قهوه، جيبي لي small large hot chocolate. خلص ولا يهمك، على راسي. شي تاني؟ لا سلامتك. طيب خلص يلا، الله مع معك السلامة. حبيبتي، الله معك. الله يعيني على هالولاد، الله يعيني بس. ايش هاد كله؟ والله مش عارفه الاقيها من مين ولا من مين. Yo, Sal! يا سلطان، ولك يا سلطان، تعال افتح الباب، هاد بيكون صاحبك جايب لك ال DVD يات. نعم مامي. يلا تعال افتح الباب. يلا حبيبي. يلا خف شوي وانت بتفتح، كسر الباب وهو بدق عليه. طيب طيب. بسرعة. Yo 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 yo، تصبح على خير bro. What are you saying, bro? كيفك man؟ Anyways, that DVD, man, it was like, man, I don't know how to say this, bro, but Allahu Akbar, bro. It was reminding me of Love 48. That was too sick, bro. كان كتير حلو ها؟ كتير, bro. Anyways, أنا هلا رايح على basketball. You coming, bro? Yeah, I just gotta take care of a couple of things and then. What do you mean take care of? What do you, guy? هلا, does your dad still taught me? ولا يا عمر. What? This is Miss Kirsch. What's up, man? عتحفري بطاطا ولا كوسة, لا man? كوسة. That's awesome, man. كيفها امك؟ يعني والله زمان ما شفناها. الحمد لله, man. She's so الحمد لله. يا اختي عليك، يا اختي عليك ما ألذك. طيب قول لامك انه انا والنسوان اليوم طالعين على ال park، يا ريت تيجي معنا، والله ما اشتقنا لها، يعني زمان ما شفناها. ايه؟ You're احكي لها absolutely. You're going to bark? على Like a ال park. dog? على ال park، على Like ال park. Like a dog? What's احكي له، احكي له، فهمه. زلمة شو فهمه مش بدك؟ فاهم علي. كتير كتير هي بتحبك. يلا يلا. Anyways, I gotta go, man. See you later, Miss الله Kirsch. معك، دير بالك على السلام حالك. عليكم bro. تصبح على عذبش خير bro. امك. Mom, I'm gonna go play basketball with the guys, huh? تعال وقف مثل العالم والناس وانت بتحكيني، وقف هون، وقف مكانك وعيدوا اللي حكيته هيك بالعربي اشوف. بالعربي؟ اه. بالعربي. اه. أماه! إن الفرنجة على الأبواب، وها هم الصبية ذهبوا ليلعبوا كرة السلة في ملعب بني قينقاع. فماذا أنت قائلة؟ ما عندي مانع، مش مشكلة، روح بس تطولش. ها بتعرف ايش؟ أنا تعبت من هدول، خلص مانيش خلاق، خواتك طلعوا ويحك. راسي. ايش؟ ايه سلطان، ضب لي اياهم بالثلاجة، بحفرهم الليلة لقعدة بكرة، وقول لأبوك إذا اتصل صرعني مسكولات يا زلمة، ما جاي الأسبوع الجاي، لشو متسربع؟ ضب هدول في الثلاجة وأنا هلأ طالعة أنا وأم جميل عشان نروح على ال park. يلا bye. Bye ماما. Bye. Bye. دير بالك على حالك، خذ حاضر. مفتاح البيت معك. حاضر حاضر ماما.